بلاد غامضة اسمها يتردد منذ آلاف السنين. أتلانتس ليست مجرد جزيرة ضائعة في المحيط، بل أسطورة ارتبطت بالحلم الإنساني بالخلود وبناء مدينة كاملة على مثال الكمال. حين نقرأ ما كتبه أفلاطون في محاوراته، وخاصة في تيمايوس وكريتياس، نجد وصفاً لقارة عظيمة تفوقت في حضارتها على كل الأمم، تزينت بالقصور والحدائق والقنوات المائية، وامتلكت من العلوم ما جعلها في مصاف الآلهة عند نظر الشعوب القديمة. لكن فجأة، وكأن البحر غضب من علوهم وغرورهم، ابتلعهم في ليلة واحدة، ولم يبق لهم أثر إلا في الذاكرة والأساطير. الحديث عن أتلانتس لم يكن يوما حديثا عابرا، لقد صار رمزا لأكثر من فكرة، رمزا للمجد الضائع، للحضارة التي تصل إلى قمة قوتها ثم تسقط فجأة، وللحلم الإنساني بالمدينة المثالية التي لا تشيخ ولا تنهار. وهنا يكمن سر جاذبية الأسطورة، فهي ليست مجرد قصة عن أرض غارقة، بل انعكاس لقلق الإنسان من الفناء، ومن أن كل ما يبنيه قد يذوب في لحظة. أفلاطون نفسه لم يقدمها كتسلية أو خيال، بل استخدمها ليشرح سقوط المدن حين تتجاوز حدود العدالة وتستسلم للغرور. في عمق الحكاية نلمح رسالة فلسفية قبل أن تكون جغرافية. لكن مع ذلك لم يكتف البشر بالفلسفة. على مر القرون تحولت أتلانتس إلى لغز علمي، وصار البحارة والمستكشفون يبحثون عن موقعها الحقيقي. هل هي في أعماق المحيط الأطلسي كما قال البعض، أم أنها في البحر الأبيض المتوسط قرب جزر اليونان، أم أنها جزء من الكاريبي حيث تلمح العيون هياكل غامضة تحت الماء؟ كل حقبة من الزمن أضافت طبقة جديدة إلى الأسطورة، حتى صارت أتلانتس مرآة لأحلام كل شعب وكل جيل. أحيانا نقرأها كحكاية عن عقاب إلهي، وأحيانا كإشارة إلى حضارة سابقة ضاعت من السجلات، وأحيانا كرمز للمدينة الفاضلة التي ما زالت الإنسانية تطاردها دون أن تمسك بها. حين تسمع كلمة أتلانتس يخطر في بالك ذلك الشعور الغريب، شيء بين الحنين إلى ما لم تعشه قط والرهبة من مصير قد يصيب أي حضارة أخرى. إنها الحلم الذي يطل من تحت الأمواج ليذكرنا أن البحر لا يحفظ سوى ما يريد، وأن الذاكرة البشرية تكتب بقلم من أساطير ما لا تستطيع أن تفسره بالعلم. وربما لهذا بقيت أتلانتس حية، لا في الخرائط ولا في الآثار، بل في الخيال الذي يأبى أن يتركها نهائياً. حين نمعن النظر في تفاصيل أسطورة أتلانتس كما وصلت إلينا عبر أفلاطون، نكتشف أنها لم تقدم باعتبارها مجرد رواية خيالية، بل كحكاية منقولة عن كهنة مصر القديمة الذين أسروا بها إلى الرحالة الإغريق. وصف أفلاطون قارة مترامية الأطراف، خصبة غنية بالأنهار والسهول، محاطة بحلقات من اليابسة والمياه، تتوسطها مدينة عظيمة تتدرج دوائرها نحو معبد مركزي مهيب. المثير أنه لم يركز على جمال عمرانها فحسب، بل على نظامها السياسي والاجتماعي الذي جمع بين القوة العسكرية والرؤية الفلسفية. لقد صور أتلانتس على أنها مملكة تدار وفق قوانين صارمة يقودها ملوك أقوياء، وكان هدفها في البداية نشر العدل والتنظيم بين الشعوب. غير أن ما بدأ كنموذج للمدينة الفاضلة تحول لاحقا إلى إمبراطورية متعطشة للتوسع، تحكمها شهوة السيطرة لا مبادئ العدالة. هذا التحول في جوهر أتلانتس يفسر لماذا جعلها أفلاطون مثالاً على خطورة الانحراف عن الفضيلة، فكما تنهض المدن بالعدل فإنها تسقط بالظلم والكبرياء. يقال إن أهل أتلانتس بعدما بلغوا ذروة القوة استهانوا بالحدود الأخلاقية وانشغلوا بجمع الثروات واستعراض القوة على حساب الحكمة التي قامت عليها حضارتهم. هنا تدخلت الآلهة وفق الأسطورة لتعاقبهم، فجاء الطوفان والزلزال وغاصت الأرض بما فيها تحت مياه المحيط، حتى لم يبقى سوى حكايات ترويها الألسن. لكن الأجمل أن هذه القصة لم تندثر مع أفلاطون، بل أصبحت بؤرة جدل لا ينتهي بين العلماء والمغامرين. فكل جغرافي أو عالم آثار حاول أن يضع إصبعه على الخريطة ليقول هنا كانت أتلانتس.
بعض النظريات تقول إنها قرب جزر الآزور في الأطلسي، حيث ما تزال القمم البركانية تقف كشواهد غامضة. آخرون يرون أنها ليست سوى انعكاس لجزيرة سانتوريني اليونانية التي دمرها ثوران بركاني مهول في العصور القديمة، مخلفاً بحراً من الدمار والرماد. وهناك من ذهب أبعد، معتبراً أنها ربما حضارة من الأمريكتين أو حتى أفريقيا ابتلعها الزمن قبل أن تسجلها كتب التاريخ. كل تلك الفرضيات تزيد من سحر الأسطورة وتجعلها قابلة لأن تتجدد في كل عصر. في النهاية لا يهم إن كانت أتلانتس حقيقة أو خيالاً، فالقوة الرمزية للأسطورة هي ما يجعلها حية، فهي تذكير بأن الحضارة مهما بلغت من العظمة تبقى هشة أمام تقلبات الطبيعة وغرور الإنسان. إنها الحلم الضائع الذي يدفعنا إلى التأمل: هل نحن في عالمنا الحديث أكثر حكمة من أهل أتلانتس، أم أننا نسير بخطوات واثقة نحو مصير مشابه ينتظر أن يكتب في أساطير الغد؟ منذ القرون الوسطى وحتى عصر النهضة، ظلت أتلانتس لغزاً مفتوحاً على كل التفسيرات. الكتاب والمستكشفون الأوروبيون أعادوا إحياء الأسطورة حين بدأت رحلات البحر الكبرى، فقد كانت فكرة وجود قارة مفقودة وراء الأفق تغذي خيال البحارة وهم يقطعون المحيط الأطلسي نحو المجهول. بعضهم كان مقتنعاً أن جزر الكاريبي ليست سوى بقايا أتلانتس، وأن المدن الحجرية التي اكتشفوها لاحقاً في حضارات المايا والأزتك ما هي إلا أحفاد لتلك الإمبراطورية الغارقة. ومع أن العلماء رفضوا الربط المباشر، فإن الناس وجدوا في ذلك صدى للأسطورة القديمة، حضارة متقدمة فجأة انهارت وغابت لتظهر آثارها في أماكن غير متوقعة. خلال القرنين الثامن عشر والتاسع عشر، ومع صعود العلوم الطبيعية والجغرافيا الحديثة، تحولت أتلانتس من موضوع فلسفي إلى موضوع شبه علمي. كتابات مثل أعمال إغناسيوس دونالي في القرن التاسع عشر زعمت أن أتلانتس لم تكن خيالاً، بل مركزاً لحضارة قديمة نشرت معارفها في العالم من مصر إلى الأمريكتين. طرح أن الفراعنة والإنكا وغيرهم إنما استلهموا علومهم من تلك القارة المفقودة. مثل هذه الأطروحات وجدت صدى عند جمهور متعطش للأساطير المغلفة بلباس العلم، لكنها قوبلت بشك شديد من الأكاديميين. ومع ذلك ظلت تشعل المخيلة وتغذي الإيمان بأن وراء البحار أسراراً لم تكتشف بعد. القرن العشرون أضاف بعداً جديداً. مع تطور الغوص وأجهزة السونار، صار البحث عن أتلانتس يأخذ طابعاً تقنياً. بعثات استكشافية ادعت رصد هياكل غامضة تحت الماء قرب جزر البهاماس أو في أعماق الأطلسي. بعض الصور الفوتوغرافية أظهرت صفوفاً من الصخور تشبه الطرق المعبدة، فأثار ذلك عاصفة من النقاشات: هل هي تكوينات طبيعية أم بقايا مدينة طمرها المحيط؟ وسائل الإعلام التقطت هذه القصص وقدمتها بجرعة من الإثارة، حتى غدت أتلانتس أشبه بكنز مطمور يسابق الجميع لاكتشافه. لكن ما يميز هذه الأسطورة أنها لا تموت بل تتجدد، فحتى في زمن الفضاء والذكاء الاصطناعي لا يزال البعض يعتقد أن أتلانتس موجودة تنتظر من يكشف عنها، ربما لأنها ترمز إلى الحلم بالعثور على الفردوس المفقود، المكان الذي يجمع بين التقدم والرقي والجمال المطلق، وربما لأنها أيضاً تحذير متجدد أن الحضارة مهما بدت متينة يمكن أن تختفي فجأة تحت ضغط الطبيعة أو أخطاء الإنسان. وهكذا تستمر أتلانتس في العيش، لا في الخرائط ولا في الحفريات، بل في قلب كل جيل يرفض أن يصدق أن كل شيء عرفناه قد يضيع إلى الأبد. حين نقترب أكثر من جوهر أسطورة أتلانتس، نلاحظ أنها ليست مجرد قصة تروى للتسلية، بل استعارة كبرى عن مصير الإنسان حين يغتر بإنجازاته. أفلاطون لم يكن معنياً بإبهارنا بجغرافيا القارة الضائعة بقدر ما أراد أن يقدم درساً سياسياً وأخلاقياً، أن أي حضارة مهما بلغت من القوة والثراء مصيرها الهلاك إذا تنازلت عن قيمها الأولى. ففي البداية صور أهل أتلانتس على أنهم شعب متوازن يجمع بين حب الفضيلة وقوة السلاح، يزرعون الأرض بعدل ويبنون بذكاء. لكن حين تسلل الجشع والغرور إلى قلوبهم تغيرت ملامحهم وفقدوا سبب وجودهم. هنا تحول البحر من صديق إلى خصم، وغدا هو القاضي الذي أسدل الستار على قصتهم.
الأسطورة تكشف أيضاً عن خوف عميق يسكن الإنسان منذ القدم، الخوف من الفقدان المفاجئ، فكما أن الفرد يخشى أن يخسر حياته في لحظته، كذلك المجتمعات تخشى أن تنطفئ فجأة مهما بلغت من المجد. وربما لهذا ارتبطت أتلانتس دوما بفكرة العقاب السماوي أو الطوفان العظيم الذي يتكرر في أساطير عدة شعوب. هذه الفكرة تمنح القصة طابعا كونيا، فهي لا تخص شعبا واحدا، بل تنبه البشرية جمعاء أن الكبر نهايته الغرق، سواء في الماء أو في أوهام السلطة. إلى جانب هذا البعد الأخلاقي، تحتفظ الأسطورة بجاذبية جمالية. صور القصور اللامعة والقنوات المائية التي تشق المدينة في دوائر متناغمة، والحقول الخصبة التي تمتد إلى ما لا نهاية، كل ذلك جعل أتلانتس صورة للفردوس الأرضي الذي يحلم به البشر. من هنا تحولت إلى مادة خصبة للفنون. في الأدب ظهرت كمدينة من ذهب، في السينما كعالم غامض تحت البحر، وفي الفنون التشكيلية كرمز للجمال الغارق. بهذا المعنى هي ليست فقط درساً في السقوط، بل أيضاً وعداً بجمال مطلق ضاع ولم يعد. لكن السؤال الذي يبقى عالقاً: لماذا نصر على البحث عن أتلانتس رغم مرور آلاف السنين؟ الجواب قد يكون نفسياً أكثر منه تاريخياً، فنحن كبشر نرفض أن نؤمن بأن كل حضارة قد تنتهي دون أثر، أو أن كل جهد قد يذوب دون شاهد. أتلانتس تمنحنا عزاء خفياً. إذا ضاعت حضارة عظيمة مثلها، فإن ضياعنا نحن لن يكون استثناءً. وربما تمنحنا أيضاً أملاً بأن وراء الغياب سراً أكبر، وأن ما غاب عن أعيننا قد يبقى في مكان ما في انتظار أن يعود إلى النور. وهكذا تبقى أتلانتس حية بين تحذير صارم ورغبة لا تنطفئ في المعجزة. من بين ما يجعل أتلانتس أسطورة متفردة هو قدرتها على الجمع بين الممكن والمستحيل. فهي من جهة تبدو وكأنها مجرد رمز فلسفي صاغه أفلاطون، ومن جهة أخرى حملت في تفاصيلها ما يكفي لإقناع كثيرين بأنها ربما كانت حقيقة طمست معالمها. هذا التوتر بين الخيال والواقع هو ما غذى شغف الباحثين عبر العصور. فالأسطورة ليست واضحة الحدود، لا تحدد مكانا قاطعا ولا تذكر تاريخا دقيقا، بل تترك فجوات يملؤها كل جيل وفق مخيلته واهتماماته. وهنا يكمن سر البقاء. كل غموض يغلق بابا في وجه المنطق ويفتح ألف باب في وجه الخيال. في القرون الأخيرة استخدمت أتلانتس لتفسير ألغاز عديدة، فكلما صادف العلماء آثاراً مدهشة في أماكن غير متوقعة، مثل خطوط ناسكا في البيرو أو التماثيل العملاقة في جزيرة القيامة، ظهر من يقول: هذه بقايا أبناء أتلانتس الذين نجوا من الغرق. ورغم أن هذه الربطيات يرفضها العلم الدقيق، إلا أنها تكشف عن حاجة الإنسان الدائمة إلى أصل جامع، إلى نقطة بداية واحدة تفسر كيف ظهرت حضارات مختلفة في أماكن متباعدة. أتلانتس هنا ليست مجرد قارة مفقودة، بل فكرة عن الأصل، عن حضارة أولى قد تكون وزعت بثور المعرفة على العالم. الأكثر إثارة أن بعض المفكرين المعاصرين رأوا في أتلانتس رمزاً للمستقبل أكثر من الماضي، فهي تذكير بأن ما نبنيه اليوم قد يواجه المصير ذاته. مدننا العملاقة، أبراجنا الزجاجية، تقنياتنا المتسارعة، كلها تبدو منيعة، لكن هل هي حقاً كذلك أمام كوارث الطبيعة أو طغيان البشر؟ إن أتلانتس تحضر كمرآة تحذرنا من أن نكرر خطأها، أن نخلط بين التفوق المادي والسمو الأخلاقي، لأن الحضارة التي تتخلى عن العدل وتغرق في الاستهلاك والغرور قد تجد نفسها فجأة في مواجهة طوفان من نوع جديد، ليس بالضرورة مياه البحر، بل انهيار داخلي يقضي عليها كما يقضي الزلزال على الأرض. وفي الجانب الآخر لا يمكن إنكار أن أتلانتس صارت ملاذاً للحالمين. في الأدب والفن الحديث تظهر كرمز لعالم أفضل ما يزال يتراءى للإنسان خلف ستار البحر. هي الجنة المفقودة التي تعيد إلينا فكرة أن الكمال ممكن حتى لو كان ضائعاً. لهذا السبب تتردد الأسطورة في الوعي الجمعي كلما اشتدت قسوة الواقع، فهي تمنحنا نافذة نطل منها على ما كان يمكن أن يكون وعلى ما يمكن أن نبنيه
نبنيه من جديد إذا تعلمنا من أخطاء الماضي. وهكذا تظل أتلانتس أكثر من مجرد حكاية قديمة، إنها حوار دائم بين الذاكرة والأمل، بين الغرق والبعث. لم تتوقف أسطورة أتلانتس عند حدود النصوص الفلسفية أو تخيلات الرحالة، بل وجدت لنفسها مكاناً واسعاً في الثقافة الشعبية الحديثة. فمنذ بدايات القرن العشرين استثمر الأدباء والسينمائيون هذه القصة لإبداع عوالم كاملة تعيش في خيال الناس حتى اليوم. في روايات الخيال العلمي كثيرا ما ظهرت أتلانتس كحضارة متقدمة في التكنولوجيا تفوق ما وصل إليه البشر في حاضرهم، وكأنها إشارة إلى أننا لسنا أولا من امتلك أسرار الهندسة والطاقة. بعض القصص رسمتها كمدينة تحت الماء لا تزال قائمة في أعماق المحيط، يسكنها قوم يملكون أسرارا كونية. وفي أفلام الرسوم المتحركة قدمت كعالم أسطوري يفيض بالجمال والدهشة، ليغدو رمزا للطفولة الحالمة أكثر من كونه بقايا تاريخ ضائع. هذا الحضور المكثف جعل أتلانتس تتجاوز حدود الأسطورة التقليدية لتصبح جزءاً من اللاوعي الجمعي للإنسانية. حتى الذين لا يعرفون شيئاً عن أفلاطون أو محاوراته سمعوا باسمها في مسلسل أو فيلم أو لعبة فيديو. والملفت أن كل جيل يعيد تشكيل صورتها بما يناسب هواجسه. في زمن الحرب العالمية الثانية مثلا ظهرت فكرة أن أتلانتس قد تكون مصدرا لتكنولوجيا خارقة يبحث عنها الطامعون في السيطرة. وفي زمن الفضاء تحولت إلى رمز لعوالم مجهولة تنتظر أن تكتشف. أما في عصرنا الرقمي فهي تمثل أحيانا كمدينة افتراضية، مثال للمدينة الذكية التي تديرها المعرفة والانسجام، لكنها في أي لحظة يمكن أن تنهار إذا فقدت توازنها. ومن زاوية أخرى لا يمكن إغفال الجانب النفسي الذي تغذيه هذه الأسطورة، فالبشر بطبعهم يحنون إلى ما لم يعرفوه، ويتوقون إلى عوالم مفقودة تمنحهم شعورا بالدهشة والانتماء. أتلانتس تلبي هذا الطوق، إنها الوطن الضائع الذي يحمله كل إنسان في خياله، المكان الذي يبدو أنه يعرفه رغم أنه لم يرى قط. وربما لذلك تثير دائما إحساسا مزدوجا، الحنين والرهبة، حنينا إلى الجمال المثالي ورهبة من الفناء المفاجئ. ولعل أهم ما تكشفه هذه الاستمرارية هو أن الأساطير لا تموت بل تتحول. فأتلانتس التي كانت عند أفلاطون درسا في العدالة صارت عند الشعراء صورة للحلم، وعند العلماء لغزا، وعند السينمائيين مادة للخيال. كل ذلك يبرهن على أن القصص العظيمة لا تسجن في زمن واحد، بل تظل حية تتكيف مع عصور مختلفة. وهكذا تبقى أتلانتس مرآة تعكس قلق الإنسان وأحلامه في آن واحد مهما تغيرت وجوه الحكاية. حين نتابع مسار أسطورة أتلانتس عبر التاريخ ندرك أنها لم تغذى فقط بالخيال الفردي أو الشغف الشعبي، بل أيضا برغبة عميقة لدى الإنسان في البحث عن المعنى وراء الخراب. فالفكرة القائلة بأن قارة بأكملها يمكن أن تختفي في ليلة واحدة من غير أثر ملموس تضرب في جوهر خوفنا الجماعي من هشاشة الوجود. نحن نعيش على اليابسة وكأنها صلبة وأبدية، لكن أسطورة أتلانتس تذكرنا أن الأرض نفسها قد تتمرد، وأن كل ما نراه ثابتا يمكن أن ينقلب في لحظة إلى عدم. إنها حكاية عن الطبيعة بوصفها قوة لا تقهر، وعن الإنسان الذي ينسى هذا الدرس كلما انشغل بإنجازاته. من هنا تحولت أتلانتس إلى رمز يستحضر كلما واجهت البشرية كوارث ضخمة، بعد الزلازل الكبرى أو موجات تسونامي أو حتى انهيار إمبراطوريات معاصرة، يعود الحديث عنها وكأنها نموذج أولي للانهيار المفاجئ. فهي تمنحنا لغة لنتحدث بها عن المأساة. ليست الكارثة مجرد حدث طبيعي، بل نتيجة خطأ بشري، غرور جماعي، تجاوز لحدود الحكمة. لذلك نجد في أتلانتس مرآة لحضارتنا الحديثة، فكما غرقوا وسط قوتهم نخشى نحن أن تغرق مدننا الرقمية والفولاذية تحت ثقل طموحاتنا غير المنضبطة. في المقابل هناك وجه آخر للأسطورة، وجه الأمل. فبقدر ما تثير أتلانتس الرهبة فإنها توقظ في الإنسان فضولا لا ينطفئ. البحث عن آثارها ليس بحثا عن أحجار غارقة فحسب، بل عن دليلا على أن المجد الضائع يمكن أن يستعاد، وأن وراء البحر ما يزال هناك سر يستحق أن يكتشف.
ولذلك نجد اليوم فرقاً من الغواصين والباحثين وحتى هواة المغامرة يواصلون التنقيب في أعماق المحيط، مدفوعين بإمكانية أن تكون الحقيقة أغرب من الخيال. هذا الإصرار يكشف عن حاجة داخلية للبشر أن يثبتوا أن الماضي لم يمحى بالكامل، وأن وراء الغياب يكمن وعد بالعثور على ما يضيء حاضرهم. وفي النهاية، سواء وجدت أتلانتس حقاً أو لم توجد، فإنها صارت أكبر من السؤال عن موقعها الجغرافي. هي حكاية تحافظ على سحرها لأنها تتجاوز المكان والزمان، وتلمس شيئاً ثابتاً فينا جميعاً، خوفنا من الفناء وحلمنا بالخلود. لذلك لا غرابة أن تبقى الأسطورة حية، تروى بألف طريقة وتعاد صياغتها في كل عصر. فبين الخوف من الغرق والبحث عن الفردوس المفقود، تستمر أتلانتس في العيش كرمز أبدي يذكرنا بأن كل حضارة ما هي إلا موجة، إما أن تحافظ على توازنها أو تنكسر وتذوب في البحر. إذا كانت أتلانتس قد عاشت في الأساطير كقارة ضائعة، فإنها في الخيال المعاصر أخذت شكلاً جديداً، مدينة الغواصين في العقل البشري. فالكثير من المفكرين النفسيين والفلاسفة رأوا فيها انعكاساً لما يختبئ في اللاوعي الجماعي. كما أنها قارة غارقة تحت الأمواج، فإن لكل إنسان داخله أتلانتس خاصة، أي عالماً من الذكريات والأحلام والمخاوف المدفونة التي لا تظهر إلا في لحظات نادرة. وهنا تكمن قوة الأسطورة، فهي لا تحكي فقط عن جغرافيا مجهولة، بل عن نفس بشرية مهددة بالضياع إذا لم تصن. كأن أفلاطون حين كتب عنها لم يكن يحدثنا عن مكان ضاع، بل عن طبقة من وجودنا نخشى أن نغرق فيها. علماء النفس التحليلي مثل كارل يونغ وجدوا في أتلانتس رمزاً للظل الذي نحاول دفنه بعيداً. الحضارة الأطلنطية في ذروتها تمثل الوعي الذي يزهو بإنجازاته، وحين فقدت توازنها وابتلعها البحر جسدت سقوط هذا الوعي في قبضة اللاوعي. بهذا المعنى تحولت الأسطورة إلى خريطة نفسية تذكرنا بأن الإنسان إذا فقد اتزانه الداخلي فإن قواه الكامنة قد تثور عليه وتغرقه. وهذا التفسير جعل أتلانتس أكثر التصاقاً بالذات الفردية، فلم تعد مجرد قارة مفقودة بل استعارة عن الغرق في الداخل. لكن هذا البعد النفسي لم يلغي بعده الثقافي. في القرن العشرين والحادي والعشرين استدعيت أتلانتس أيضاً في النقاشات السياسية والفكرية، فهناك من اعتبرها مثالاً مبكراً للعولمة، حضارة توسعت بلا حدود حتى ابتلعها غرورها. وهناك من رأى فيها نموذجاً تحذيرياً يشبه ما نعيشه اليوم، مدن متقدمة، تكنولوجيا متفوقة، لكن هشاشة داخلية تهددها بالانهيار. هذه القراءة السياسية تعكس كيف تستخدم الأساطير لتفسير الواقع، فهي مرآة تمنح المجتمعات فرصة لرؤية نفسها وهي في قمة قوتها وأيضاً على حافة السقوط. ولعل أجمل ما يميز أتلانتس هو أنها تعيش على الحد الفاصل بين العلم والحلم، فكلما تطورت تقنيات الاستكشاف البحري يظن الناس أنهم أقرب إلى اكتشافها، لكن ما إن يغوص أعمق حتى يزداد الغموض، وكأنها تقول: أنا هنا لتظلوا تبحثون لا لتجدوني. إنها تدفع البشر إلى الاستمرار في الحفر داخل الأرض والبحر، وفي الوقت نفسه إلى التنقيب في أعماق ذواتهم. هذا الازدواج هو سر بقائها، لأنها لا تنتمي إلى الماضي فقط بل أيضاً إلى المستقبل، إلى كل محاولة جديدة لفهم معنى السقوط ومعنى الحلم بالعودة. وهكذا تبقى أتلانتس حاضرة كصوت يأتينا من تحت الماء، يذكرنا أن نزن خطواتنا وأن نعرف أن الغرور أغرق حضارات قبلنا، وقد يغرقنا نحن أيضاً إذا لم نتعلم. كلما تعمقنا في أسطورة أتلانتس نكتشف أنها ليست مجرد سردية عن أرض غارقة، بل انعكاس لصراع الإنسان مع الزمن ذاته. فمنذ أن دون أفلاطون أولى إشاراتها تحولت إلى مرآة يتأمل فيها البشر مصيرهم. هل يمكن أن تستمر حضارة إلى الأبد، أم أنها محتومة بالفناء مهما بلغت من القوة؟ هذه الأسئلة جعلت أتلانتس أكثر من مجرد حكاية، إذ صارت نموذجاً يقاس عليه. فحين تنهار إمبراطورية في التاريخ يستحضر الناس صورة القارة المفقودة، وحين ينهض مشروع طموح يثير الإعجاب والخوف في آن واحد يشبه بأتلانتس الجديدة التي قد تغرقها طموحاتها.
الملفت أن غموض الأسطورة سمح لها بالعيش في عوالم متناقضة. البعض يراها رمزاً للتحذير من الجشع والتوسع المفرط، وآخرون يعتبرونها وعداً بجنة مفقودة يمكن أن تستعاد يوماً ما. هذا التناقض يعبر عن حاجات الإنسان المزدوجة. من جهة نحتاج إلى القصص التي تردعنا وتحذرنا من مصير مأساوي، ومن جهة أخرى نتمسك بخيط الأمل الذي يوهمنا أن وراء الخسارة عالماً آخر أجمل وأكثر اكتمالاً. إنها المعادلة نفسها التي نعيشها في حياتنا اليومية. نخاف من السقوط، لكننا نرفض أن نؤمن أن السقوط نهاية كل شيء. ومن الناحية العلمية ظلت أتلانتس تثير جدلاً لا ينتهي. هناك من يرى أنها مجرد استعارة فلسفية من أفلاطون صاغها ليوضح كيف تهزم المدن بالظلم والفساد، وهناك من يصر على أنها قصة حقيقية استندت إلى كارثة طبيعية واقعية، ربما ثوران بركاني دمر جزيرة سانتوريني أو زلزال هائل ضرب البحر المتوسط. هذا الجدل منح الأسطورة حياة أطول، إذ جعلها تقف بين العلم والخيال، فلا هي قابلة للإثبات النهائي ولا هي قابلة للإنكار المطلق. كل محاولة لتفسيرها تفتح باباً جديداً وتؤكد أن الإنسان بحاجة دائمة إلى أسرار لم تحل. لكن بعيداً عن الجغرافيا والتاريخ تبقى أتلانتس درساً أخلاقياً خالداً. إنها تقول لنا: إذا فقدتم التوازن بين التقدم المادي والقيم الإنسانية فمصيركم الغرق. هذه الرسالة لا تخص القدماء وحدهم، بل تطرق باب حاضرنا أيضاً. ففي عالم اليوم حيث تسابق التكنولوجيا الزمن وتتحول المدن إلى غابات من الحديد والزجاج، يظل سؤال أتلانتس قائماً: هل نحن نبني مستقبلاً مستداماً، أم أننا نعيد إنتاج مصير حضارة غرتها قوتها فابتلعها البحر؟ وهكذا يظل اسم أتلانتس يتردد، لا كحكاية من الماضي فحسب، بل كتحذير من المستقبل وكمرآة تكشف هشاشتنا مهما بلغنا من عظمة. لا يمكن الحديث عن أتلانتس دون التوقف عند البعد الروحي الذي يحيط بها، فالكثير من المفكرين والباحثين تجاوزوا الطابع المادي للأسطورة ورأوا فيها رمزاً لحالة وجودية يعيشها الإنسان. فالقارة الغارقة ليست مجرد أرض ابتلعها البحر، بل استعارة عن المعنى الضائع، عن ذلك الجزء العميق من الذات الذي يظل غامضاً ومخفياً. ولهذا السبب كل محاولة للبحث عن أتلانتس في أعماق المحيط يمكن أن تقرأ أيضاً كرحلة للبحث عن المعنى في أعماق النفس. فكما يغوص الغواص في مياه لا نهاية لها، يغوص الإنسان في ذاته بحثاً عن الفردوس المفقود الذي يمنحه التوازن والسلام. في الأدب الروحي والفلسفي استخدمت أتلانتس كرمز للسقوط من النعمة إلى الغربة، أو من النور إلى الظلام. إنها تمثل تلك اللحظة التي يبتعد فيها الإنسان عن قيمه الأولى، فيفقد الانسجام مع نفسه ومع الكون. وفي المقابل فإن الحلم بالعثور عليها مجدداً يرمز إلى الطوق للعودة إلى الصفاء الأصلي. هذا ما يجعلها تتجاوز فكرة كارثة طبيعية لتصبح خطاباً عن الغربة الإنسانية وعن حنين أبدي إلى كمال ضاع ولن يعود إلا عبر رحلة طويلة من التأمل والمعرفة. الديانات والأساطير المختلفة قدمت صدى لهذه الفكرة: الطوفان في الكتب السماوية، والفردوس المفقود في قصص الشعوب القديمة، كلها تشترك في التعبير عن ذلك الشعور بأن شيئاً عظيماً قد ضاع، وأن الإنسان يعيش بحثاً دائماً عنه. أتلانتس هنا ليست سوى وجه آخر لهذا الشعور، ومن المدهش أن تلهم هذه الفكرة أجيالاً مختلفة من الشعراء والفنانين الذين استحضروا صورة القارة الغارقة للتعبير عن الحنين، عن الألم، وعن الرجاء في الوقت نفسه. فهي قادرة على حمل كل هذه المعاني المتناقضة لأنها ولدت من عمق اللاوعي الإنساني. أما في عصرنا الحالي حيث يعيش الإنسان قلقاً وجودياً غير مسبوق، فإن ذكر أتلانتس يزداد راهنية. نحن نعيش في عالم سريع التحولات تتهدده كوارث بيئية وحروب وتغيرات جذرية، ما يجعلنا نتساءل باستمرار: هل يمكن أن نلقى مصيراً شبيهاً بأهل أتلانتس؟ هل نحن على أعتاب كارثة قد تجعل مدننا الشاهقة مجرد ذكرى تروى للأجيال القادمة؟ إن الخوف من هذا المصير هو ما يمنح الأسطورة حياة متجددة ويجعلها تبدو وكأنها تحذير مكتوب على جدار الزمن.
لذلك يمكن القول إن أطلانتس لم تبقى أسطورة عن قارة ابتلعها البحر، بل أصبحت مرجعاً يتكرر كلما حاول الإنسان فهم خسارته الكبرى، خسارة المعنى وخسارة التوازن وخسارة الأمان أمام قوى تفوقه. إنها صوت الماضي وصوت المستقبل في آن واحد، يذكرنا بأن أعظم ما نملكه ليس القصور ولا الكنوز، بل الحكمة التي تحفظنا من أن نغرق في بحر أنفسنا قبل أن يغرقنا البحر ذاته. في مسارها الطويل عبر العصور، صارت أتلانتس بمثابة شاشة عرض ينعكس عليها قلق كل عصر وأحلامه. ففي زمن النهضة الأوروبية كانت رمزاً للمعرفة المفقودة التي حلم الإنسان باستعادتها، وفي زمن الاستعمار تحولت إلى ذريعة للتوسع، فإذا كانت هناك قارة ضائعة فربما هناك أيضاً أراضٍ أخرى تنتظر أن تكتشف وتستغل. أما في القرن العشرين ومع ظهور الكوارث العالمية كالحربين الكبيرتين، عادت أتلانتس لتذكر البشرية بأن السقوط الجماعي ممكن في أي لحظة، حتى ولو كانت الحضارة تبدو في أوج قوتها. هذا التقلب في المعاني يكشف عن قدرة الأسطورة على إعادة التشكل لتخدم مخاوف ورغبات مختلفة باختلاف الأزمنة. من الناحية الفكرية، لا يمكن تجاهل أن أتلانتس تمثل نموذجاً عن الميثوس الذي يتجاوز التاريخ ليصبح تفسيراً للوجود، فهي ليست كياناً جغرافياً بقدر ما هي سردية عن التوازن والاختلال. حين يكون المجتمع قائماً على العدل والانسجام يبقى ثابتاً فوق سطح الأرض، وحين يسيطر الطمع والغطرسة ينشق البحر ويبتلع كل شيء. هذه الرمزية جعلت من أتلانتس درساً عالمياً يمكن أن يطبق على كل إمبراطورية وكل حضارة، فالرومان والبيزنطيون وحتى القوى الحديثة كلهم يقاسون بمقياسها. هل سيحافظون على توازنهم أم أن مصيرهم الغرق في بحر التاريخ ينتظرهم؟ كما أن حضور أتلانتس لم يقتصر على الفلسفة والسياسة، بل امتد إلى المخيل الفنية. لوحات زيتية رسمت مشاهد غرقها، موسيقى كلاسيكية استلهمت صخب البحر الذي ابتلعها، وأعمال أدبية جعلتها منها رمزاً للعالم المثالي الضائع. في كل مرة نجد أن الأسطورة تغذي الفنان بقدر ما يغذي هو الأسطورة، فهي مساحة خصبة للتعبير عن فكرة أن الجمال يمكن أن يكون هشاً، وأن الكمال لا يضمن الاستمرارية. ولعل هذا ما يفسر لماذا نشعر ونحن نقرأ عنها بشيء من الحنين إلى ما لم نعرفه أصلاً، وكأنها تنادي فينا ذكرى أبدية لا ترتبط بزمان أو مكان محددين. اليوم لا تزال أتلانتس حاضرة في الخطاب الإنساني كتحذير ورجاء في آن واحد، فهي تقول لنا: إذا فقدتم الحكمة ستبتلعكم قواكم الخاصة كما ابتلع البحر تلك القارة الأسطورية. لكنها تقول أيضاً: في أعماق المحيط وفي أعماق النفس ثمة فردوس مفقود يستحق أن يبحث عنه. هذا المزيج بين الخوف والأمل هو ما جعلها تعيش آلاف السنين دون أن تفقد بريقها. وهكذا تبقى أتلانتس أكثر من مجرد أسطورة قديمة، إنها قصيدة مفتوحة كتبها الزمن وما زالت تقرأ بعيون كل جيل على طريقته. قد تبدو أتلانتس للوهلة الأولى مجرد أسطورة قديمة تكررت حتى استهلكها السرد الشعبي، لكن حين نتأمل بعمق نكتشف أنها تمثل أكثر من ذلك بكثير. إنها مرآة كبرى تعكس توتر الإنسان بين رغبته في الخلود وواقعه المعرض للزوال. فما الذي يجعلنا نعود إليها دائما؟ لعل السبب هو أنها تجسد فكرة أن كل إنجاز مهما بلغ من العظمة قد ينهار في لحظة واحدة. هذه الحقيقة القاسية تصدمنا، لكنها أيضا توقظ فينا طاقة البحث عن معنى أبقى من القصور والمدن. أتلانتس ليست فقط مدينة غارقة، بل درس في هشاشة الوجود وقوة التغيير. وإذا وضعناها في سياق أوسع سنجد أن أسطورة أتلانتس تتقاطع مع حكايات كثيرة في تراث البشرية: الطوفان في سفر التكوين، سفينة نوح، حضارات المايا والإنكا التي اندثرت فجأة، وحتى أساطير الشرق الأقصى عن مدن ابتلعتها البرد. هذا التشابه بين ثقافات متباعدة يدل على أن الخوف من الانهياء المفاجئ شعور إنساني مشترك.
أتلانتس إذن لم تكن مجرد قصة محلية نقلها أفلاطون، بل صدى لرعب عالمي يلازم الإنسان منذ القدم، رعب أن يذوب كل ما بناه في صمت الطبيعة أو في صخب أخطائه. لكن بعيداً عن الخوف، تمنحنا أتلانتس أيضاً نافذة أمل، فكلما غاص الباحثون في البحار أو اكتشفوا آثاراً مدهشة في أماكن غير متوقعة، ينهض السؤال: هل يمكن أن نكون على وشك العثور على القارة المفقودة؟ هذا الأمل، حتى وإن لم يتحقق، يغذي شغف الإنسان بالاكتشاف ويمنحه دافعاً للبحث عن المجهول. هنا تتحول أتلانتس من قصة عن الماضي إلى محرك للمستقبل، فهي تقول لنا: ما زال هناك سر لم يكشف، وما زال هناك أفق يستحق أن يلاحق. في النهاية، سواء كانت حقيقة أو مجازاً، فإن أتلانتس تمكنت من أن تتجاوز حدود الزمن، فهي أسطورة تحتفظ بجاذبيتها لأنها تعكس أعمق أسئلة الإنسان، عن القوة والضعف، عن الخلود والفناء، عن الفردوس الضائع والفردوس الممكن. وربما سرها الأكبر أنها لم تحسم قط، فالغموض هو الذي أبقاها حية في أذهاننا. وهكذا تظل أتلانتس، القارة التي ابتلعها البحر، حاضرة لا كجغرافيا بل كحقيقة شعرية وفكرية، تذكرنا في كل مرة نسمع اسمها أن الحضارة مثل الموج، لا بد أن تعرف صعودا وانكسارا.